اليوم كما كتشوفوا كنا عازمين نحققوا واحد النتيجة اللي ايجابية مورا واحد السلسلة ديال النتائج اللي ما كانتش كترضينا وكترضي الجمهور للمكتب المسير. كما كنقولوا كنا لاعبين ضد الفريق اللي كاين في الرتبة الثانية اللي ما كانش غيكون بالسهل. راكم شفتوا الماتش كيفاش كان، والحمد لله خرجنا ما خاويينش الوفاض. كانت واحد النقطة اللي ايجابية ان شاء الله مورا هاد النتائج كاملة باش ان شاء الله نكملوا المسار ديالنا في الطريق الصحيح ونرضيو هذا الجمهور هذا. صراحة لا، حنايا صراحة كان groupe مزيان وبقى groupe مزيان، لا المدرب اللي كان مهدي العامري لا دابا السي علي ميموني، مدربين اللي عارفين ال groupe كيفاش داير وخلاو groupe مجموع وكملنا نفس الخدمة. لا ما كاينش داك الشيء، الحمد لله الفريق غادي مزيان، كاين واحد ال groupe مزيان اللي قادر يحقق بزاف ديال النتائج ايجابية ان شاء الله، وحنا كنتمناو كلشي يكون معنا ويثق فينا الجمهور المكتب السلطات المحلية. حنا كنشكروا المكتب المسير بقيادة السي عبد اللطيف الناصري والطاقم التقني كامل والسي محمد قرقوري، وكنشكر اللعابه كاملين على القتالية ديالهم وروح التفاني ديالهم. جينا حنايا عازمين باش نديو 3 points، ولكن قدر الله ما شاء فعل، درنا ماتش زوين. حتى الفريق الخصم اللي لعبنا معاه حتى هو كان منظم وكان مزيان صراحة، حتى هما تيلعبوا كره، ولكن حنا كنا باغيين. المهم الحمد لله على نقطة احسن من لا شيء. تجي شوية صعيبة كتلعب ضد الفرقة الام، يلاه الفرقة اللي كنتي باقي صغير لعبتي فيها وبديتي فيها وعطاتك واحد السمية، المهم quand même بعدا في الهوات وهذا، تجيك شوية صعيبة، ولكن الحمد لله دازت الامور مزيانه كيف ما بغينا، وكانت الروح الرياضية والاخلاق، الدراري كاملين كيتجلاو بالاخلاق، والحمد لله. كنشكركم بزاف، شكرا. شباب الرياضي حنا كنقولوا حنا كنلعبوا match par match، وان شاء الله حنا بغينا نطلعوا صراحة، ما كرهناش، كنتقاتلوا على داك يعني عندنا projet لاعبين عليه، وان شاء الله كنتمناو خير. يعني ماتش كنلعبوا match par match، والقادم افضل ان شاء الله. راك انت كيما عارف كتلعب فيه، كاين l'handicap ديال ال terrain ما يخليكش développer le jeu تاعك، c'est bien dommage. mais هكاك كرينا واحد الخمسة ديال les occasions ما كانش la concrétisation، ça fait partie في le jeu. بال dommage في الاخر راه التشتيه ما دخلاتش، هما ما وصلوش للشبكه، donc كنتحسر على الفريق القاسمي اللي عنده تاريخ صراحة، كيتخبط في هاد المراتب المتاخرة، mais ان شاء الله نتمنى له التوفيق. الفريق ديالنا دار مقابله رجوليه، حنا كنا عارفين الماتش خايب والفريق القاسمي جاي من واحد الهزيمة، donc la pression عليه هو. حنا حددنا اللاعبين باش يبقاو calmes، داكشي اللي تاتى لينا، mais بغينا نحاولوا نانستاليو داك le jeu تاعنا في ال terrain، ما استطعناش. النقطة خير من والو، donc حنا الحمد لله كنيغوسيو match par match، mais الماتش ما كان serré، راه تشتي كيفاش كان الماتش كان serré، ما كانوش les occasions بزاف، قلت لك من غير واحد الخمسة ديال les occasions ما كونكريتيزيناش، ماشي مشكل، نشتغلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم، ولا خوف على la JS ان شاء الله الرحمن الرحيم.